السلام عليكم بنات، كي عاملين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي هي جديدة وبنينه في نفس الوقت واقتصادية، عيب البيض وبطاطا، يعني مكونات كتكون موجودة في كل البيت. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. اول حاجة عندي هنايا عندي بطاطا قطعتها طريفات صغارين وقليتها. عندي هنايا 4 البيضات، يعني على حسب الكمية اللي غتعملوا ديال البطاطا. عندي هنايا قزبر والمعدنوس، ملحة، سكينجبير، كمون، يبزار، قرفه والخرقوم بلدي مخلط مع ملون اصطناعي. اول حاجة هنايا غادي نخلط بصله والثومه، غادي نخلطهم، غادي نطحنهم في هذا الخلاط. اللي ما عندوش حكه، يعني حك واحد البصله صغيرة وواحد السنوفه ديال الثومه، هانتوما كتشوفوا. غادي نعملها في شي طاسه، هانتوما كتشوفوا كيفاش. غادي نضيف عليها قزبر والمعدنوس مخلطين مع بعضياتهم. غادي نضيف دابا العطريه، دابا غادي نبدا نضيف البيض وحده مور وحده. وما تبخلوش عليا خوتي les likes ونبارطاجيو فيديو العائلة والصحاب، وشكرا للتعاليق ديالكم الزوينة. وما تنساوش اخوتي like هي الاولى، تفرجوا فيديو عملوا like باش يوصلكم الجديد ديالي. اشتركوا في القناة، وشكرا بزاف للناس جدادين واللي كيبارطاجيو videos ديالي. هانتوما كتشوفوا اخوتي، دابا انا قلت لكم عملت البيض هنايا. دابا غادي نخلطو كامل مع العطريه وهاد البصله. انا قلت لكم بالنسبة للبيض كتعملوا على حسب الكمية ديال البطاطا اللي عندكم، يعني الا عندكم كثر كتزيدوا. من بعد ما خلطت كلشي، دابا غادي نبدا نخلط. البطاطا خصها تكون شوية باردة، يعني باش ما يطيبليش ديك، يعني الا زولتها من الزيت direct مباشرة مع البيض كطيب لي وما غاديش تجمع لي الطورطيه ديالي. هذه صراحة صالحه لبنادم اللي خدام، يعني ساهله مهله، ما فيهاش تماره بزاف. يعني انا قلت لكم دغيا كتوجد. ها هي من بعد ما خلطتها، اللي بغى يخليها شوية باش تدخل فيها الاقامة يخليها. دابا انا عملت هنايا الزيت، غير واحد شوية الزيت باش ما تلصقليش في المقله، ونبدا نخوي هيدا. يعني اللي بغى يعملها كبيرة يعملها، انا كنعملها ستيتو هيدا صغيرة. هانتوما كتشوفوا البنات، كنتمنى تعجبكم وما تبخلوش عليا ب like وتبارطاجيو فيديو كذلك الاصدقاء والعائلة. هانتوما كتشوفوا ملي طابت لي من تحت غادي نقلبها، غادي نحس بها طابت غادي نقلبها. انا حاولت نكون معكم بالتفاصيل. هانتوما كتشوفوا خصني نبدا نحركها مرة مرة باش ما تلصق ليشي. ها هي من بعد ما وجدت لي، كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وساينوا الفيديوهات ديالي جدادين ان شاء الله. وبسلام عليكم فيديو اخر ان شاء الله.